يا أهل الحديث، يا أهل الحديث، إن الانتساب إلى حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم شرف عظيم ونعمة كبرى، يجب علينا أن نشكر الله عز وجل عليها وأن نتمسك بها. يا أهل الحديث، اعلموا أن أهل الحديث، أهل السنة السلفيين، يتميزون عن غيرهم بتحقيق التوحيد، فتحقيق التوحيد أعظم حق عرف وأشرف فرض وصف، كما أنهم يتميزون بتجريد الاتباع لرسول الله صلى الله عليه وسلم، ويتميزون بخدمة حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم إسنادا ومتنا، ويتميزون بالعلم. فعليكم أيها الأفاضل أن تتمسكوا بهذا وأن تزدادوا من هذا الخير الذي جعله